اللي في الصورة دي اسمها هدى، مستوى تاني خالص من الخيانة. كل الصفات اللي عايز تقول عليها تنفع، واطية، خاينة، بنت حرام، قليلة أصل، أي حاجة عايز تقول عليها تنفع. 2024 في محافظة قنا، هدى وحازم عايشين في واحدة من القرى هناك، متجوزين بقالهم أكتر من 10 سنين، وحياتهم فعليا كويسة جدا، أو على الأقل بيحاولوا يبينوا إن هي كويسة جدا قدام الناس. لكن المشاكل بدأت بينهم تظهر وتكبر آخر سنة من الجواز. حازم عامل عنده 39 سنة وشغال عامل في إحدى القرى السياحية اللي موجودة في الغردقة، إنما هدى كان عندها 38 سنة وكانت شغالة إدارية في إحدى المدارس في محافظة قنا. اتعرفوا على بعض بالصدفة من أكتر من 10 سنين، وأول ما شافوا بعض حسوا بإعجاب غريب، وحازم عرض على هدى الجواز في ساعتها. وبعد تاني سنة من الجواز هدى اكتشفت إن هي عندها مشكلة في الخلفة، لكن حازم من كتر ما هو كان بيحب هدى فكان راضي جدا بقضاء ربنا. صحيح حاولوا كتير جدا إن هم يكونوا عندهم أطفال، لكن ربنا ما كانش كاتب لهم ده. لكن على الرغم إن ربنا ما ادهمش خلفة، لكن ربنا كرمهم ماديا جدا والفلوس كترت في ايديهم. وكل ما ربنا كان بيكرمهم جدا كان بيبان على حازم وعلى بيته وعلى مراته. وفعلا أول ما الأمور المادية اتحسنت جدا مع حازم، اشترى بيت جنب بيت أهل هدى علشان يسكنوا جنب بعض في قنا. حازم جهز الشقة كويس جدا وجاب فرش كويس جدا في الشقة، وهدى كانت واقفة معاه خطوة بخطوة في الشقة دي، ومفيش حاجة اتعملت في الشقة دي إلا بموافقة هدى. رأيها كان موجود في كل خطوة في حياة حازم، بس رأيها ما كانش في حياة حازم بس، كان في حياة حازم وكل الناس اللي في حياة هدى ايا كانوا هم مين. لان هدى بطبيعتها عشريه جدا وبتحب تتكلم وتفضفض عن حياتها في كل حاجه، وتقول رايها في اللي ليها واللي ملهاش، وكمان تحاول تسمع من الناس مشاكلهم وتحاول تحلها لهم. وكانت دايما عندها عاده كده ان هي تعمل جمعيات عشان تحاول تساعد الناس اللي حواليها بالجمعيات دي، او تساعد جوزها لو احتاج فلوس. يعني بص، ست اصيله وبتحاول تساعد كل الناس. وطول فتره الجواز كان طبيعي بيحصل بينهم مشاكل زي اي بيت، والمشكلة دي كانت بتخلص مجرد ما حازم يقول لها كلمتين حلوين، الموضوع كان بيخلص على طول. وهدى حساباتها مع حازم ما كانتش حسابات عادية، وكانت دايما عارفة ان حازم ما عندوش اولاد لكن عنده فلوس كتير وعنده شقة حلوة جدا وكبيرة. هدى كانت دايما بتفكر ان حازم لو حصل له حاجة عيلته كلها هتورث فيه، وكانت شايفة ان هي تطلع من مولد بلا حمص. وحازم كان دايما رافض يكتب اي ملك من املاكه لهدى. ومن اكبر المشاكل اللي كانت عند هدى ان دايما كان بتطلب من حازم ان هو يكتب لها الشقة دي باسمها، لكن دايما حازم كان بيرفض الفكرة دي تماما، وكأنه دايما كان حاسس ان هدى بتخطط لحاجة محدش فاهمها غيرها هي بس. وعمرها ما فكرت حازم ضحى عشانها قد ايه، لكن دايما كانت بتفكر هتستفيد من حازم ازاي وهتستفيد منه قد ايه. لحد ما يمر على جوازهم 8 سنين، في ال8 سنين دول كانت كل خلافاتهم ماديات فقط. صحيح في الفترة دي هدى بدأت تعمل علاقات بسيطة مع ناس، والعلاقات دي كانت لا تتعدى المكالمات في التليفون، لكن اللي جاي هيكون أكبر بكتير. زي ما قلت في بداية الحلقة إن هدى عشرية جدا، وكانت دايما بتحب تتكلم مع الناس في مشاكلهم وتحاول تحلها لهم بأي طريقة، وأيا كانت المشكلة دي كبيرة ولا صغيرة هدى كانت بتحاول تحل المشكلة دي للناس. ومن ضمن الناس اللي كانوا بيتكلموا مع هدى في مشاكلهم وائل زميلها اللي معاها في المدرسة، وكان عنده 38 سنة ومتجوز ومخلف، واللي كان دايما عنده ضغوطات مادية كتيرة جدا بسبب مصروف البيت والعيال. وهدى ربنا يكرمها كانت دايما بتساعد الأستاذ وائل في حل مشكلته دي. والنية اللي كانت ظاهرة للناس والأستاذ وائل ذات نفسه إن هدى بتحاول تساعده فعلا، لكن الحقيقة إن هدى كانت دايما معجبة بأستاذ وائل وشايفاه فارس أحلامها. شكله من وجهة نظرها أحلى من جوزها، وطريقته في التعامل ألطف وأشيك، وحاجات تانية من وجهة نظرها محدش هيفهمها إلا لازم يكون واطي زيها. المهم إن هدى لما كانت بتسمع المشاكل اللي بين وائل ومراته كانت دايما بتحاول تقوله إن هي بتحل المشاكل، لكن الحقيقة إن هي كانت بتحاول تزرع في دماغ وائل كل شوية إن المشكلة دي دايما بسبب مراته وبسبب بيته، وإن وائل فعلا يستاهل حياة أحسن من كده وتقدير أكتر من كده بكتير. وبدأت تعلي سقف المشاكل في دماغ وائل وتدخل أفكار في دماغه غريبة، وخلت تفكيره من مجرد مشاكل مادية ممكن يحلها لمشاكل تانية نفسية خاصة بالتقدير والتعامل بينه وبين مراته، لحد ما وائل بقى شايف ان السر الحنين في حياته هي هدى. الراجل في البداية ما كانش عارف يعمل ايه بالظبط، هما الاتنين متجوزين ومش عارف لو فتح الموضوع مع هدى ان هو معجب بيها رد فعلها هيبقى عامل ازاي. المهم ان العلاقة بينهم بدأت تتطور شوية، وبدأت التلميحات بالاعجاب بدأت تظهر ما بين وائل وهدى، وفي نفس التوقيت بدأت المشاكل بينها وبين حازم تكبر اكتر بكتير، وبدأ الجيران يسمعوا بشكل يومي مشاكل بين هدى وبين حازم. بس الخناقات دي ما كانتش بالصدفة، كل حاجة كانت مترتبة كويس جدا. المهم ان كل يوم هدى ووائل كانوا بيتقابلوا كل يوم في المدرسة ويقضوا فترة الصبح كلها مع بعض،
وطبعا زي ما انتوا عارفين ان الاتنين شغالين اداريين في المدرسة، فكان دايما عندهم وقت فراغ وملل كبير جدا، وده كان بيخليهم يتكلموا كتير جدا في اليوم ويفتحوا كلام خاص ما بينهم كتير جدا. وبدأت هدى توري صور شقتها لوائل وقد ايه شقتها جميلة ومترتبة وعلى طول هي مروقاها ومخلياها جميلة وجنة، وأي حد يتمنى يعيش في الشقة دي. وطبعا وائل بعد ما شافته كام صورة بعد كام يوم طلب منها إن هو يشوف الشقة على الحقيقة، وده كان هدف هدى من البداية. حازم جوزها شغال موظف وبينزل كل يوم الصبح على الشغل، وكانت دايما عارفة مواعيد دخوله وخروجه بالظبط، فظبطت يوم مع وائل إن هو يجولها يوم الصبح يشربوا الشاي مع بعض، لحد ما رتبوا هما الاتنين مع بعض في يوم وخدوا هما الاتنين اجازة من الشغل. هدى مستنية في البيت وبترتبه كويس، ووائل يجيلها عشان يشربوا شاي بس يعني. وطبعا الموضوع ما كانش شرب شاي وبس، بالعكس وائل اول يوم دخل فيه البيت عمل معاها علاقة، وطبعا ده كان الهدف من البداية. واول مقابلة ليهم كانت شهر 8 سنة 2023، ومن اليوم ده استمرت بينهم العلاقة لمدة 4 شهور كاملين. والعلاقة دي كانت بتحصل في سرية تامة، ولا حد شاكك في هدى ولا حد شاكك في وائل، والاتنين شغالين في مدرسة في مكان محترم وكويسين جدا، وفي الحقيقة هما الاتنين أصلا خاينين، لحد ما يقرروا هما الاتنين بعد ما عدى بينهم 4 شهور في العلاقة إن هما الاتنين مش هيتخلوا عن بعض أبدا. بس هدى كان عندها مشكلة صغيرة جدا وقانونيا تعرف تطلع منها بسهولة جدا. هدى عرفت عشان هي ما عندهاش أولاد لو اتطلقت من حازم مش هتاخد ولا نكلة منه خالص، يعني ولا هتطول شقة ولا فلوس، ولو خدت حاجة هتاخد شوية فلوس قليلة جدا مش هتعوضها عن حياتها اللي هي كانت عايشاها. انما لو بقت أرملة الموضوع هيتغير تماما. هدى كانت مخططة كل حاجة وسأل عن كل التفاصيل، واتفقت مع وائل ان هم هيعملوا خطة مع بعض كويسة جدا، المهم ان هو يسمع كلامها بالحرف. والخطة كانت كالتالي، ان هم بعد ما يخلصوا من حازم بعديها بسنة هيبقوا يتجوزوا هما الاتنين. وبدأت الخطة، هدى ترجع البيت وتقعد مع جوزها حازم وتقول لجوزها حازم ان هي اتخانقت في الشغل النهارده مع واحد اسمه وائل في الشغل خناقه كبيره جدا، اللي هو شغال معاها اداري في نفس المدرسه، وان الخناقه اللي بينهم كبرت جدا لدرجه ان هدى شتمته. وساعتها وائل قرر ان هو يحول الموضوع للتحقيق، وكده هيأثر عليها جدا في شغلها وفي الترقيات اللي هي كانت ممكن تاخدها. وطلبت من جوزها ان هو يتدخل ويحل المشكله اللي بينها وبين وائل، وحازم جوزها المحترم يوافق، وفعلا ياخد رقم وائل ويتكلموا في التليفون ويعتذر له ويعزمه عنده في البيت عشان يشربوا شاي مع بعض، بس المرة دي شاي بجد. وحازم وعد وائل ان هو هيخلي مراته في القعدة دي تعتذر له قدامه، بس بشرط ان هو يسحب التحقيق اللي هو عمله فيها. وطبعا وائل كان مستني مكالمة حازم، وهدى كانت مرتبة كل حاجة وقايله له على اللي هيحصل بالظبط. يوصل وائل على البيت ويقعد مع حازم ويتكلم معاه، ووائل يعرف حازم ان مراته شتمته قدام الناس واتخانقت معاه خناقه كبيره جدا. والحقيقه ان هم عملوا فعلا كده في المدرسه، واتخانقوا خناقه كبيره جدا في المدرسه لدرجه ان اصحابهم اتدخلوا عشان يفضوا الخناقه دي، لكن الموضوع ما وصلش لمرحله ان وائل يحولها للتحقيق. بس المهم ان الناس في المدرسة كانوا شاهدين على الخناقة. المهم ان وائل كان بيتكلم مع حازم ومستني كلمة السر اللي بينه وبين هدى عشان يبدأ الجزء اللي قبل الأخير من الخطة، ان هي تقول ان هي قايمة تعمل شاي. واضح ان الشاي مهم جدا عند هدى، واول ما قامت ودخلت المطبخ وائل يقوم بسرعة ويخنق حازم يحاول يقاوم، بس يلاقي ان مراته طالعة بقطعة قماش من المطبخ وتلفها حوالين رقبته ويشدوها هما الاتنين قصاد بعض لحد ما يتأكدوا هما الاتنين ان حازم جوزها مات. وكده ناقص الجزء الاخير من الخطة، وساعتها تطلب من وائل ان هو ينزل من البيت، وبعدها تجيب مادة حارقة غالبا كانت كلور ودلقتها على الجثة بتاعت حازم جوزها، وفي نفس الوقت كانت محضرة شنطة هدومها وفتحت الباب وفضلت تزعق بصوت عالي. بس الغريب ان ازاي اللي كانت بتزعقه هدى مش عشان جوزها مات، لا دي كانت بتزعق بصوت عالي عشان تبين للناس ان خناقتها دي بسبب ان جوزها حازم غلط فيها وشتمها، وكانت مصرة ان هي تزعق وتعلي صوتها جدا عشان الناس ياخدوا بالهم، وكانت مجهزة معاها شنطة هدومها لحد ما الجيران فعلا اتجمعوا، وهي خدت شنطة هدومها وقفلت الباب وسابت البيت ومشيت. واللي كان باين للجيران ان هو غلط فيها وان هي مش تقدر تقعد له في البيت تاني اكتر من كده، ومهما الجيران كانوا يحاولوا فيها مفيش فايدة. وهدى كانت فعلا منهارة وبتقول للجيران ان هو شتمها وهنها وقعد معاه جوه ولا فارق معاه. شفتوا فجرة اكتر من كده؟ والجيران كلهم كانوا متعاطفين معاها، ازاي جوزها اللي معندوش دم شتمها وهنها وشايفها خدت شنطة هدومها وماشية من البيت ومهنش عليه يطلع يدخلها البيت تاني. فهدى ترزع باب الشقة قدامهم وتنزل من البيت عشان تروح عند بيت اهلها. وطبعا كل اللي كان ظاهر للجيران ان هدى دلوقتي نزلت من بيتها غضبانة عشان جوزها غلط فيها وفي اهلها. وهدى كانت دايما عارفة ان علاقة حازم باهله سطحية جدا وبسيطة ومفيش حد هيفكر يسأل عليه. ويمر 20 يوم كاملين وهدى لسه غضبانة في بيت اهلها، والريحة فعلا بدأت تظهر وبقت صعبة جدا. والجيران لما كانت تتدخل وتكلمها عشان ترجع بيتها تاني كانت غضبانة
ورافضة، ودايما تقول لهم مش هرجع غير لما جوزي يجي يرجعني بنفسه ويعتذر لي. ولما الجيران كانوا بيقولوا لها ان في ريحة وحشة طالعة من بيتها، كانت بتقول لهم ان جوزها مهمل وتلاقيه سايب التلاجة من غير كهرباء، وان ممكن تكون اللحمة باظت وريحتها طلعت وهو على طول بيعمل كده. بس الجيران ما كانوش مرتاحين للريحة دي، ولا مرتاحين ان مفيش صوت ولا حركة طالع من الشقة نهائي. وبعد ما يمر 5 ايام تاني، يعني 25 يوم كاملين، الجيران يكلموا هدى تاني عشان الريحة بقت صعبة جدا جدا، وفي نفس الوقت يكلموا رجال الامن، لان الجيران كانوا حاسين ان في حاجة غلط اكيد بتحصل. رجال الامن توصل وتشم ريحة صعبة جدا، واول ما يفتحوا الباب يشوفوا منظر صعب وبشع. حازم قاعد على الكنبة والجثة فعلا شبه متحللة، فيكلموا هدى على طول ويبلغوها ان جوزها مقتول، وتنهار وتوصل لهم في اقل من نص ساعة، وتقول لهم يا ريتني سمعت كلامكم ورجعت الشقة وما سبتوش لوحده. وواضح ان في الفترة اللي هي كانت مش موجودة فيها في الشقة حد حاول يسرق الشقة ودخل وقتله. ورجال الامن يعرفوا ان هي قاعدة عند بيت اهلها بقالها 25 يوم، ويعرفوا فعلا من الجيران ان هم حلوا الخناقة اللي كانت ما بين حازم وما بين هدى. وهدى لما رجال الامن يسألوها بتتهم حد، تقول ان هي ما بتتهمش اي حد، لان حازم علاقته بكل الناس كويسة جدا. ويبدأ رجال البحث الجنائي شغلهم جوه مسرح الجريمة، وبعد ما يرفعوا كل البصمات ويبدأوا في الفحص كويس جدا، يتم نقل الجثة للطب الشرعي، ويتعمل كل التحريات عن هدى وحازم جوزها. وكل التحريات بتقول ان هدى محترمة جدا وحازم جوزها راجل محترم جدا جدا، وان مفيش بينهم خلافات كبيرة جدا ممكن توصل الموضوع بينهم للقتل. تقرير الطب الشرعي اول ما يطلع يأكد إن حازم مات مخنوق، ويطلع تقرير الطب الشرعي اللي كان بيأكد إن حازم مات بقطعة قماش اتلفت حوالين رقبته واتشدت جامد جدا لحد ما اتخنق ومات مخنوق، وإن في مادة حارقة اتحطت على جسمه، وده كان بهدف إن الريحة ما تطلعش بسرعة وإن الجثة تتحلل بشكل أسرع. وده طبعا بناء على تفكير الشخص اللي عمل كده، لأن في الحقيقة الحاجات دي ما بتعملش كده خالص، لكن الشخص اللي عمل كده كان معتقد كده. المشكلة هنا بقى كانت في كاميرات المراقبة، لأن معظم اللي كان محطوط في الشارع كان من النوع البدائي، صعب إن هو يحتفظ بالفيديو أكتر من شهر. والطب الشرعي أثبت إن الوفاة حصلت من 25 يوم لشهر. بس طبعا رجال الامن عندهم طرق تانية كتير عشان يحلوا لغز القضية دي. برغم تمثيل هدى كويس جدا ان هي منهارة على جوزها فعلا، بس رجال الامن ما كانوش مرتاحين لهدى ولا لطريقتها ولا لتمثيلها. ورجال الامن كانوا مقتنعين ان مفيش واحدة عاقلة تكون متجوزة بقالها 10 سنين وبسبب مشكلة بينها وبين جوزها تغضب وتروح بيت اهلها لمدة 30 او 25 يوم، وطول ال 25 يوم ما تفكرش ولا مرة تسأل على جوزها ولا حتى عن طريق واحد من الجيران. فتبدأ التحريات تتعمل عن هدى كويس جدا في مكان شغلها، لحد ما توصل لرجال الامن معلومة ان في بعض المدرسين والاداريين في المدرسة بيقولوا ان في علاقة بين هدى وبين الاستاذ وائل، بس هم مش متأكدين العلاقة دي واصلة لحد فين. فيبدأ رجال الامن يعملوا تحريات كاملة عن الاستاذ وائل وهدى علشان فعلا يعرفوا ان وائل وهدى بينهم علاقة غير شرعية، بس مفيش اي دليل على كده. وفعلا رجال الامن استدعوا وائل عشان يتكلموا معاه، ولما يسألوه بيقولوا ان هو راح في يوم البيت زيارة علشان المشكلة اللي حصلت ما بينه وما بين المدام هدى، وان جوزها الاستاذ حازم كان بيحاول يصلح ما بينهم المشكلة. ورجال الامن فعلا لما يسألوا في المدرسة يتأكدوا انه في مشكلة ما بين وائل وهدى فعلا، بس برضه الموضوع ما دخلش عليهم. فبعد ما حققوا معاهم هما الاتنين ضغطوا عليهم كتير جدا بشوية معلومات كان رجال الامن عارفينها، فهدى ووائل اعترفوا ان هما اللي عملوا كده. ووائل قال في الاخر ان هو ملوش ذنب في اي حاجة، وان هو مجرد كان بيسمع كلام هدى وبينفذ اوامرها. ويتم تقديم الاتنين للمحاكمة، بس لسه ما صدرش عليهم حكم الاعدام. واطية وخاينة ولية اصل، ووائل كمان زيها تقرر وتخطط عشان تقتل جوزها اللي تعب واستحمل عشانها حاجات كتير، وفي الاخر تعمل خطة خايبة زيها عشان تقتله. لا، وجالها قلب تقعد 25 يوم كاملين وعارفة ان جوزها قاعد في الشقة ميت ومقتول، وهي اللي قتلاه وعاملة فيه كده. وفي ال 25 يوم دول كانت تنزل وتروح شغلها وتتكلم مع الناس وتهزر وتضحك عادي جدا ولا كأن في حاجة اصلا. حقيقي دي مش بني ادمة. اشوفكم في حلقة جديدة، ما تنساش لايك شير سبسكرايب. سلام.